مرحبا guys، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح أغير شخصية من بين هدول الثلاث شخصيات، لأنه الصراحة يعني مليت من الشخصيات، شخصية واحدة منهم. طيب، وبدي تخمنوا، بدي أعد للخمسة وانتو تكتبوا لي بالتعليقات، تطلعوا تكتبوا بالتعليقات أو يعني توقفوا الفيديو وتكتبوا لي توقعكم. okay، يلا، 1 2 3 4، 4:30، 5. okay، توقعتوا؟ كتبتوا التعليقات؟ okay، رح اعطيكم وقت اضافي. okay، رح اغير هاي الشخصية الصغيرة. okay، واذا خمنتوا صح كمان رجعوا اكتبوا لي بالتعليقات، عدلوه للتعليق واكتبوا لي انه انتو يعني خمنتوا صح. okay، هاي هي الشخصية اللي رح اغيرها. بدي اخلي حجمها يكون اللي بيكون يعني الحجم مثل هذا. أنا ما بدي أعيد من الصفر مثل يعني ما ورجيتكم. هذا الحجم بدي أعمله، وما بعرف أنا شلون راح تكون بشرتها الصراحة. okay خلص، أنا ما راح أخليها هيك. okay هيك حلو. راح أدور هلأ على شعر، هذا الشعر حلو. okay، على ما أظن إنه هذا الشعر اللي راح أحطه، بس راح أطلع شوي على شعر تاني أو بلا خلاص، لأنه حفظانة تقريبا كل الشعور اللي موجودين، كل ما أعرف شو تقولون، أنا بقول لهم الشعور، يعني إنه جمع كلمة شعر شعورة. okay صراحة الأنف ما كتير يعني مو كلهم حلوين، يعني في منهم كتير بشعين، وحتى هذا ما كتير حلو، لازم يضيفوا أحلى. okay، وراح أحط هذا الدم. لا بلا بلا هذولي، راح أحط الخدود هدول، وكمان راح أحط الدرجة هيك على ما أظن، ولا شلون هيك خلاص. هسه أحط اللبس، مو كلهم بلبقوا عليها لأنه الصراحة يعني هي إنه غير الحجم اللي أنا متعودة عليه، فراح أحط له خلص هاد، ولا أغيره ولا شلون؟ هاد خلص، والله هاد حلو عليها، خلص بلا بلا هذاك. okay، أنا بدي أحط لها للشخصية نظارات. يا رب هدول النظارتين حلوين، اللي هاي واللي بتشبهها، وهاي هاي حلوة، وكمان هاي حلوة، وكمان يعني في وحدة تانية حلوة، بس خلص رح احط لها هاي. وفي كمان هدول بس انا ما رح احط لها منهم. وبس هاي الشخصية اللي طلعت معنا، الصراحة كتير عجبتني. إذا وصلتوا لحد هون من الفيديو لا تنسوا تحطوا like واشتراك، و bye.